يا لهوي الجو حر قوي يا عم. انا نادي على ناس. يا ناس يا ناس. نعم يا بلال، عايز ايه؟ معلش بس انس، استاذنك في كوبايه ميه مشبره والله، عشان الجو حر ومش قادر والله، عطشان قوي. معلش يعني. ميه؟ ماشي بس هروح اجيب لك ميه. ايه ده؟ هو قال لي جيب ايه؟ ايه ده؟ هو قال لي جيب ايه؟ صح، انت جيب ايه؟ جيب جوافة؟ لا، جيب مانجا؟ مش عارف ولا اجيب حاجة ساقعة، مش فاكر. طب انا احسن تاني. بقول لك يا بابا، انت قلت لي عايز ايه بس عشان انا مش فاكر، انا ناسي اصلا. انت قلت لي عايز ايه؟ يا انس عايز مية. مية يا ابني، مية اللي هي الوتر، اللي هي مية يا اسطى. ووتر ووتر يا انس، ووتر. عايز ميه. يلا هات ميه، يلا يلا هات ميه. اه يا عم عايز ميه، معلش نسيت يا عم، كنت بتقول ميه من الصبح يا اسطى. استنى اجيب لك اهو ثواني. ايه ده يا انس؟ يا انس جاب لي الكولمان يا عمي. يا عم مش عايز تجيب لي المايه؟ يا عم ايوه يا عم. قلت يا عم مش عايز مايه يا عم. تعالى يا عم ماشي. مش عم تعالى يا عم.